Bonjour, aujourd'hui je vous présente les primitifs de base du langage Logo. Commençons par une analyse de l'interface du logiciel Xlogo. L'interface Xlogo se compose de trois parties. La première est la partie supérieure, dite ruban, se compose de quatre onglets. L'onglet Fichier sert à ouvrir un nouveau fichier, ouvrir un fichier existant, enregistrer notre fichier, capturer l'image, enregistrer notre fichier sous forme texte ou bien quitter le logiciel. L'onglet Édition contient les options Couper, Copier, Coller et tout sélectionner. L'onglet Édition représente un ensemble de changements qu'on peut réaliser sur notre fichier. Par exemple, Préférences, appui choix tortue nous aide à changer le curseur. Et après l'onglet Aide qui contient des informations sur l'utilisation des logiciels. Après la deuxième partie, la zone du travail. Et finalement, l'historique du commande dans laquelle on peut visualiser les commandes déjà exécutées. Voyons voir le premier lot des primitifs. Les primitifs de déplacement. Ce premier lot de primitifs permet de déplacer la tortue. Avance ou bien AV suivi par un nombre, faire avancer de un pas la tortue suivant l'orientation courante. يعني avance ou bien AV متبوعة بواحد الرقم كتسمح لينا باش نحركو السلحفاة إلى الأمام بواحد العدد ديال les pixels اللي هو n. Recul ou bien RE suivi par un nombre, c'est pour faire reculer de un pas la tortue suivant l'orientation courante. Recul أو لا RE نقدروا نستخدموا الاختصار ديال هاد ال primitif تيسمح لينا باش نرجعوا بالسلحفاة اللور بواحد العدد n ديال les pixels على حسب الاتجاه اللي هي واخده. Tourne droite TD suivi par un nombre fait tourner la tortue de 1 degré vers la droite par rapport à son orientation actuelle. Tourne droite أو لا TD كيسمح لينا باش ندورو السلحفاة على الجهة ديال اليمين بواحد الزاوية اللي كتساوي العدد n اللي حنا اختاريناه على حسب الاتجاه ديالها. Tourne gauche TG suivi par un nombre n, c'est pour faire tourner la tortue de 1 degré vers la gauche par rapport à son orientation actuelle. العكس ديال tourne droite, tourne gauche كتسمح لينا ندورو السلحفاة للجهة ديال اليسار بواحد الزاوية اللي كتساوي العدد n على حسب الاتجاه اللي هي déjà واخده. ندوزو للتطبيق. Alors, pratiquons les quatre primitifs de base. Pour avancer la tortue, on saisit la commande avance ou bien AV, يعني نفس الحاجة. Je peux choisir d'écrire avance ou bien AV. Après, le nombre des pixels dans laquelle la tortue va avancer. متبوعة بالرقم ديال les pixels اللي السلحفاة غتحرك بهم. Alors avance 100, ça veut dire أن السلحفاة غادي تزيد للقدام ب100 نقطة. Voilà. Après, on a reculé. Alors recul ou bien RE. C'est la même chose. يعني je peux écrire le mot complet أو لا كندير l'abréviation. Alors par exemple recul 200 va reculer la tortue 200 de pixels، بمعنى انها غترجع للموضع ديالها الاصلي وغتزيد تهبط ب 100 ديال ال pixels اخرين. Voilà. من بعد ندوزو les primitifs TD et TG. Alors TD, c'est tourner droite, c'est pour faire tourner la tortue vers le droit, et TG, c'est pour faire tourner la tortue vers le gauche. Alors TD 90 كتسمح لينا ندورو السلحفاة plutôt بواحد الزاويه ديال 90 درجه. Alors 90 درجه على حسب الموضع ديالها الاصلي، كانت كتشوف الجهه ديال الشمال. Alors مين كنزيدو عليها واحد الجهه، مين كنزيدو عليها واحد مين اختارينا واحد 90%، alors درنا الجهه ديال الشرق. Alors غادي نجيو و on va toujours avancer une autre fois. Avance. Cette fois-ci, on va avancer de 200 pixels. Ah, dans ce cas, إلا لاحظتوا معايا ما تلوناتش avance. Pourquoi? Tout simplement لحقاش ما احترمناش ال syntaxe ديال ال primitive. Alors, ال primitive خصنا ضروري نديرو un espace entre le mot و entre ال paramètre، يعني داك الرقم اللي تابع. Alors, comme ça, tortue, il va par exemple tourner vers, après qu'elle a tourné vers le droit, دابا avançات ب 200 pixels. Alors, par exemple, بغيناها ترجع لنا الدور الجهه ديال الشمال وترجع تشوف لينا في الجهه ديال الغرب. Alors, بغيناها يعني غادي نعاودو ندوروها ب 180 درجه. Dans ce cas, on utilise la primitive TG 180. Alors, في هذه الحاله شنو غيوقع؟ السلحفاة كدور باتجاه المعاكس. Après, on va avancer une autre fois. هاد المرة غن avanceيو ب 400. Voilà. Alors, الا بغينا نردو السلحفاة للموقع ديالها الاصلي، غن utilisيو primitive recul 200، لحقاش كنا هنايا كنا في الجهه ديال الشرق ورجع و avancينا ب 400. يعني الا درنا 200 في هاد le cas غترجع للموضع ديالها الاصلي. ولا بغينا نرجعوها تشوف في الشمال كما déjà كانت قبل، alors ما يكفي اننا نديرو TD 90. Alors, passons aux autres primitifs de positionnement. Pour dessiner un cercle, on utilise la primitive cercle R. Cercle R sert à tracer un cercle de rayon R autour de la tortue. La primitive cercle كتسمح لنا نرسموا واحد الدائرة اللي الشعاع ديالها R حول السلحفاة. Arc R, cap 1, cap 2. Tracer un arc de cercle de rayon R autour de la tortue. Cet arc est compris entre le cap 1 et 2. Arc كتسمح لنا نرسموا واحد القوس حول السلحفاة. هاد القوس كيكون محصور ما بين جوج ديال الزوايا اللي هي cap 1 و cap 2. Passons aux pratiques. Alors, نكملوا على ال TP ديالنا. Cette fois, on va utiliser la commande cercle. Alors, قلنا بأن la commande cercle sert à dessiner un cercle بواحد rayon R déjà décidé. Alors, dans mon cas, je vais écrire بعدا la primitive cercle. Après, غادي نختار un rayon. Alors, احنا عارفين بأن هاد المستقيم يعني العمودي الطول ديالو 100. Alors, je vais choisir 50 pour sélectionner tout simplement, pour dessiner tout simplement واحد le cercle اللي غيجي في وسط هاد، يعني غيجي كيقسم هاد المستقيم في الوسط. Alors, voilà, c'est bon. Après, ندوزو la primitive الثانيه اللي هي arc. Alors, la primitive arc، اول حاجه كنحددوها هي اننا كنحددو tout simplement le rayon. Alors, بالنسبه ليا ال rayon ديالي غنرسم واحد rayon ديال 100 ديال 100، بمعنى ان هذا القوس غيكون البعد ديالو على السلحفاة ب 100 تقريبا هنا. C'est bon. Alors, انا بغيت نرسم واحد القوس اللي كيبدا من هنايا وكيسالي هنا. Alors, الزاويه اللي كيشوف فيها السلحفاة، بما ان السلحفاة كتشوف الفوق، اذا هذه هي الزاويه صفر، وبما ان هذه الزاويه صفر، alors هذه هي الزاويه 90 وهذه هي الزاويه 90 زائد 180. C'est bon. Alors, 90 زائد 180 كتعطينا 270. Alors, غادي ندير 270، بمعنى هي هاد الزاوية، هاد النقطة هادي اللي هنا، يعني هنا غتبدا من هاد الجهة هادي ها هي وغتوقف في 90، ce qui signifie هاد ال côté هذا. Alors, ن cliquيو على entrée. Voilà. Alors, ترسم لنا واحد l'arc، واحد القوس، الشعاع ديالو يعني البعد ديالو من السلحفاة هو 100 pixels، كيبدا من الزاوية 270 وكيسالي في الزاوية 90. Alors, دائما la direction اللي كتشوف فيها السلحفاة كنعتبروها هي الزاوية صفر. وكندورو في الاتجاه ديال عقارب الساعه. بمعنى اذا كان هنا 0، اذا هنا 90، لتحت 180، هنا 270، هنا 360. Alors بهذا ال système هذا حتى كنخدمو، كنرسمو plutôt ال dessin اللي بغينا. Passons aux primitifs de positionnement. Origine. Origine, c'est une primitive qui sert à replacer la tortue à sa position initiale, c'est-à-dire au point de coordonnées 0, 0 et avec pour cap 0. Origine كتسمح لنا نردو السلحفاة الموضع ديالها الاصلي من بحرا كنفتحو البرنامج، يعني في النقطة اللي الافصول ديالها 0 والارتوب ديالها 0 وبواحد الزاوية اللي هي 0، بمعنى كيكون الاتجاه ديالها الفوق. Fixe position ou bien F-pose suivi par une liste, c'est pour déplacer la tortue au point de coordonnées spécifié à l'aide de la liste des deux nombres. Fixe position متبوعة بواحد لامتين او معقوفتين بيناتهم كاينين واحد جوج الارقام، كتسمح لنا نردو السلحفاة لواحد الموضع اللي الافصول ديالو هو الرقم الاول بين المعقوفتين والارتوب ديالو هو الرقم الثاني. Passons aux pratiques. Alors ندوزو les nouvelles primitives اللي شفنا، primitive fixe position و primitive origine. Alors نبداو بال primitive fixe position. Alors fixe position قلنا هي واحد la primitive اللي كتسمح لنا نبدلو position، كتسمح لنا نبدلو position ديال السلحفاة على حسب واحد النقطه اللي الافصول ديالها والارتوب ديالها حنا اللي كنختارو. Alors généralement من كتفتحوا le logiciel، ديك الموضع اللي كتكون فيه السلحفاة هذاك كنعتبروه هو النقطه 0 0. Alors انا بغيت نجيب السلحفاة لواحد لهنايا، بحيث ان واحد النقطه الافصول ديالها غيكون 100 والارتوب ديالها غيكون 100. Alors غادي ندخل 100 100، voilà، هي مشات ليا لواحد النقطه اللي الافصول ديالها x كيساوي 100 والارتوب ديالها x حتى هو كيساوي 100. دابا غندير العكس، يعني غنديها لواحد النقطه اللي الافصول ديالها والارتوب ديالها ناقص 100، بمعنى ان الا كانت هنايا زادت هنايا ب100، يعني خصها ترجع هنا ب100، وبما انها طلعت الفوق 100، هاد المره خصها تهبط، يعني غادي تجينا واحد النقطه هنايا. Alors غنديرو F pos ou bien F position، قلنا بانها نفس الحاجه، وغندير هاد المره moins 100 moins 100، comme ça هي رجعت لنا الموقف ديال الموضع ديالها الاصلي. من بعد soi-disant que انا بغيت السلحفاة تطلع لهاد البلاصه هادي اللي هنايا، يعني ترجع لهاد الموقع هذا. Alors بالنسبه لهاد الموقع هذا راه généralement غادي يكون عنده 100 ناقص 100، بمعنى واحد الجهه غتكون ايجابيه، واحد الجهه تكون سلبيه. Alors بما ان y، alors x comme ça كيكون horizontal، هاد الجهه كتسمى les positifs وهاد الجهه les négatifs، c'est bon. Alors بما انه يطلع لهنا، يعني x هي اللي غتكون ناقص، c'est pour ça غنديرو F pos وبين المعقوفتين غنديرو ناقص 100 ديال x و 100 ديال y، c'est bon. دابا غنديرو العكس، يعني غنجيبو السلحفاة لهاد الجهه هادي، بحيث ان تكون في les x الموجبين ولكن في les y السالبين. Alors F pos، فتح المعقوفات، x غنديرو 100، y نديرو moins 100، c'est bon. ونرجعو مرة أخرى للموقف ديالنا، الموقع ديالنا اللي كنا فيه، اللي plutôt أول موقع تحركنا ليه، اللي هو F pos بين معقوفتين 100 100، c'est bon. Alors احنا دابا عرفنا كيفاش ال primitive F pos ou bien fixe position كيفاش كتخدم. بقات لنا la primitive origine. Origine c'est très simple، كنكتب origine وكندير entrée. الا ما خدمت لكم شي primitive، soyez sûr que عندكم خطا غالبا في الكتابه، يعني كي ما كتبتوهاش مزيان، يا ما درتوش les espaces، يا ما درتوش المعقوفات، او لا ما درتوش هادو راه ce sont des accolades ماشي اقواس. Alors غيكون غالبا شي خطا في كيفاش كتبتو ال commande. Alors الا درنا origine ودرنا entrée، كنلاحظوا بان السلحفاة كترجع لل position initiale ديالها. Voyons voir plus de primitifs de positionnement. Fixe X puis N, déplacer la tortue horizontalement jusqu'au point N. Fixe YN déplace la tortue verticalement jusqu'au point N. Fixe X كتسمح لنا نحركوا السلحفاة في واحد الخط اللي هو افقي حتى نوصلوا للنقطة N اللي الافصول ديالها N. Fixe Y par contre كتحرك لنا السلحفاة عموديا حتى نوصلوا للنقطة اللي الارتوب ديالها N. Fixe X Y N1 N2 c'est une analogue à F pos، يعني هاد fixe X Y كتلعب نفس الدور اللي كديرو F pos، بمعنى كتحرك لينا السلحفاة لواحد النقطة اللي الافصول ديالها N1 والارتوب ديالها N2. Fixe cap N oriente la tortue au cap spécifié, 0 correspondant à la position verticale vers le haut, on tourne ensuite dans le sens des aiguilles d'une montre. بمعنى كتسمح لنا اننا ندورو الاتجاه ديال السلحفاة على حسب واحد الزاويه اللي حنا اختاريناها، بحيث ان 0 كيكون هو الاتجاه العمودي، بحيث ان السلحفاة كتشوف في الجهه ديال الشمال. Après كندورو على حسب، يعني في نفس الاتجاه ديال دوران عقارب الساعه. Étiquette puis mot ou bien liste dessine le mot ou la liste spécifiée à l'endroit où se trouve la tortue et suivant son inclinaison. بمعنى من كتكون عندنا السلحفاة في واحد الموضع معين وكندخل la commande étiquette متبوعه بواحد الكلمه او واحد الجمله، كتسمح لي هاد la commande انني نكتب ديك الجمله او ديك الكلمه في ذاك الموضع اللي فيه السلحفاة وعلى حسب l'inclinaison ديالها، يعني الاتجاه ديال السلحفاة هو اللي كيحدد ليا الاتجاه ديال الجمله او ديال الكلمه. Passons aux pratiques. Alors نخدمو normalement دابا ب fixe N و fixe Y. Alors pour fixe X plutôt، كتسمح ليا انني نبدل غير الافصول ديال السلحفاة. Alors الا مشينا حتى درنا X 200 par exemple، كنلاحظوا بان السلحفاة الافصول ديالها X كيتزاد ب 200. وبالنسبه ل fixe Y كتسمح لي نبدل الارتوب ديالها بواحد العدد اللي déjà انا اختاريته. Alors dans ce cas par exemple 200، voilà. Alors كنلاحظوا بان X كيسمح لنا نتحركوا افقيا، بينما Y كيسمح لنا نتحركوا عموديا. Alors on utilise ال primitive origine باش نرجعوا للموضع اللي كنا فيه في الاول. من بعد غادي نخدموا دابا هاد المره ب fixe X N. Alors غنديرو fixe X Y plutôt، alors fixe avec X Y، ومن بعد غنختارو شنو سميتو الافصول والارتوب الجداد. Alors par exemple je vais choisir 100 100. Alors voilà، هي السلحفاة تحركات من النقطة اللي الافصول ديالها X والارتوب ديالها Y. Alors لاحظنا بان fixe X Y تقريبا كدير نفس، ماشي تقريبا، راه كدير نفس العمل اللي كديرو fixe position، و fixe X و fixe Y بحال كنقسموهم، يعني كنوليو نتحكموا بالافصول بوحدو بالارتوب بوحدو. Alors maintenant, essayons fixe cap ou l'étiquette. Alors pour fixe cap, alors je vais écrire fixe plutôt. Alors voilà, dans la barre ديال commande, fixe cap. Après غنختار الزاوية اللي بغيت السلحفاة تدور بها. Alors قلنا السلحفاة كتشوف الفوق، اذا هذا تيتسمى اتجاه 0، هذا اتجاه 90، لتحت الاتجاه 180، هذا الاتجاه 270. Alors انا غنختار الاتجاه 300. اتجاه 300 جا ما بين الاتجاه 270 والاتجاه 380. C'est bon. Alors 300، c'est bon. اخيرا وليس اخيرا عندنا étiquette. Alors étiquette وغنتبعها بشي حاجه انا بغيت نكتبها، وغالبا كتكتبها sous forme de liste، يعني لائحه. الا كنت نكتب جمله خصني نكتبها من بين هذوك جوج اقواس، وحتى كلمه خصني نكتبها من بين الاقواس. Alors dans ce cas, par exemple, je vais écrire «bonjour les amis», par exemple, «bonjour les amis». Alors من كندير entrée, alors كتكتب ليا «bonjour les amis»، ولكن ما ننساش بانها كتكتب على حسب ال positionnement ديال السلحفات. بمعنى الا مشيت حتى درت origine ورجعت سلحفاة الموضع ديالها الاصلي وكتبت une autre fois, ajouté une autre commande étiquette، و maintenant مثلا غنديرو فيها «salut». Alors غنلاحظ بانها غادي تكتب نيشان، تكتب عادي، يعني في نفس غتكتب افقيا. Alors ال positionnement ديال السلحفات، التوجه ديال السلحفات كيحدد لينا التوجه ديال الكتاب. Enfin, la primitive point N1, N2. Le point défini par les coordonnées de la liste s'allume avec la couleur du crayon. Alors la primitive point متبوعة بواحد اللائحة ديال جوج الأعداد كتسمح لينا باش نرسمو واحد النقطة معينة، يعني واحد le point في ال positionnement ديال الافصول ديالو N1 والارتوب ديالو N2 باللون اللي حنا مستخدمينه في le crayon. Passons aux pratiques. Alors كيما كتشوفوا معايا، déjà la zone de travail عامره. Alors كاينه واحد ال primitive اللي كتسمح ليا نخوي الشاشه اللي كنخدم فيها انا. هاد la primitive هي la primitive vide écran ولا VE. Alors كتمسح ليا كلشي داكشي اللي درت في la zone de travail، plus كترد ليا السلحفات ال positionnement initial ديالها. Alors انا درتها tout simplement باش نعرفوا هاد ال point comment كيفاش كي fonctionner. Alors اولا غندير ال zoom اتجاه السلحفات باش نعرفوا هاد la primitive اش كدير. من بعد غندير point، وفي واحد اللائحه، في واحد ال liste، غادي ندير افصول اورتو. غنختار par exemple انايا 50 50. Alors généralement هاد ال primitive خصها ترسم لنا واحد النقطه في النقطه 50 50. Alors الا درنا entrée, alors كيما كتشوفوا معايا هنا، c'est bon، ها هي عندنا واحد النقطه ترسمات جديده. Alors هذيك النقطه راه ترسمات ب la primitive point 50 50. Alors, merci pour votre attention. La prochaine séance, on va voir d'autres types de primitifs, les primitives propriétés de la tortue.